سلام سلام حبابي، سلام تو الموند. على سلامتكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الناس ولات لكم اليوم بإن غوسيت فاسيل افير. اليوم حدير لنا دي بوليت دو فيوند هاشي farci au fromage avec une panure à la semoule. La recette سهلة بزاف وبنينة بنينة بزاف بزاف. Restez avec moi pour la préparation. Donc pour la recette تاع اليوم il nous faut يلزم لنا la viande hachée، لازم لنا البصل، لازم لنا المعدنوس، حبة بيض، فروماج بلان، انا عندي فروماج اون بورسيون. دونك اللي عنده انا شواغ تاع اللحم يفو ميو يعاود يرحي هذاك اللحم ديالو مع هذاك البصل والمعدنوس باش يجي رقيق رقيق، واللي ما عندوش معليش يدير كيما درت انايا. لازم لي كانا لا شابلور والجلجلان، لا سمول، ولازم لي لي زيبيس. واش لازم لي؟ vous pouvez vous contenter غير بالملح والفلفل الكحل. انا زدت شويه راس الحانوت، شويه جنجبر، شويه عكري حار. انا نحب شويه ان بو لي زيبيس. دونك اللي ما يحبش بزاف لي زيبيس vous pouvez vous contenter غير بالفلفل الكحل والملح. لا بريباراسيون ديالنا سهله بزاف. نحط انايا هذيك لا فيوند هاشي ديالي. قلت لكم اللي عنده باش يعاود ياشيها في الاشواغ تاع اللحم سي انكور ميو، يخلط معها المعدنوس والبصل. اللي ما عندوش يدير كيما دارت ناس، تقطع البصل ديالها رقيق رقيق، المعدنوس كانا تقطعو رقيق وتخلطيهم، تحطي كاع لي زيبيس اللي عندك. دونك بعد ما تحطي لي زيبيس كامل اللي عندك، تحطي هذيك لا شابلور وهذيك الجلجلان ديالك. انا الجلجلان حمصتها شويه، نحب تجي هذاك لو غو تاع الجلجلان محمصه، تجي بزاف بنينه في هذوك لي بولات تاع لا فيوند هاشي. كيما كي ديري واسمو الكبه ديري لها البججلان، كيما كي ديري الفلافل ديري لهم الججلان. البنه تاعهم تجي بزاف بنينه. جادوغ انايا هذاك لو غو. ندير ان جون دوف، نحط لو بولون دوف اكوتي اللي حندير به لا بانيور، ومن بعدا نحرك بيان دو بريفيرونس بيدك باش تدخلي كاع هذوك التوابل في هذيك لا فيوند هاشي. الا ما كفاتكمش حبه بيض وجاتكم لاباط شويه يابسه، تقدروا تزيدوا لها بيان سور ان اوتر جون دوف. ما حركت كاع لي زانغريزيون ديالي مع هذيك لا فيوند هاشي. جو في اسيي ندير لي بولات ديالي. انا حنسيي نديرهم اوفال كيما الكبه السوريه. تجي بزاف بنينه، كبه مقليه واو تجي روعه. اللي يديروها بالبرغل انا حنديرها بهذيك لا فورم، واللي حاب يديروهم مدورين يديروهم مدورين. لا فورم كيما تحبوهم نتوما. جو في لي فارسيغ انا بالفرomage، نغلق عليهم بهاد لا مانيير ونحطهم دو كوتي. اون اتوندون نكمل كاع لا كونتيتي اللي عندي حبه بحبه هكا. انا درتهم كبار باش هكا ياكلوا زويجه 3 حبات اي سا سوفي. ما حبيتش ندير صغار باش ما نقليش بليزيور فوا، على بها درتهم كبار. نكملوا الحبات ديالنا كامل حبه بحبه. قلت لكم انايا هاد لي بولات دو فيوند هاشي فو بوفي لي اكومبانيي مع اون كريم او فروماج. لا كريم او فروماج كيما مالفين نديروها حنايا في لي تاكوس. يا اخي قلت لكم نديروها ان بو، نديرو كريم فريش، نحطوا لها فروماج غابي افيك فروماج بلون. تخيروا الفروماج اللي حبيتو، ايمونتال، شيدار، الفروماج اللي عندكم في الفريجيدير. تحطوهم ابتي فو يدوب هذاك الفروماج مع هذيك لا كريم ليكيد، وتزيدوا لها شويه لي زيبيس، شويه فلفل الكحل والملح. وانتم فوزافي اون صوص او فروماج فات ميزون. فوالا. انايا انا الحاجه المليحه كامل سي كو جو بريبار بوكو دو شوز في الدار. ما نحبش ناكل برا، ما نحبش نقضي مزنقه هكا بوغ مونجي سانمون ليا ولولادي. الوغ الدراري يحبوا لي زومبورغر تقدروا ديروهم لهم في الدار بروبرمون. يحبوا لي بيتزا كيف كيف، يحبوا لي تاكوس. يا با بلو فاسيل، كل حاجه كاينه تقدروا ديروها في الدار. اي فوزيت ترونكيل، على بالكم واش وكلتوا لولادكم. لا فيوند سان تشروها نتوما، تجيبوها من عند البوشي تخيروها نتوما. لي زانغريديون كاين تشروهم نتوما. فوالا يا با ميو. انا لي بولات ديالي وجدتهم كامل. دوك انا جو لي ريزيرفي او فري، نخليهم يبردوا اون ديزان اون كانزان دو مينوت باش هكا يشدوا لي بيان كي نبدا ندير لا سومول.
فوالا بعد ما خرجت انايا لي بولات تاوعي من الفريجيدير حنوجدهم باش ندير لهم لا بانور هذيك. ناخذ هذيك البلون دوف اللي جي لي ريزيرفي تو تالور، نزيد له اون بانسي دو سيل، نضربو بيان بيان بيان. فوالا ونحط لي بولات ديالي حبيبه بحبيبه، نجوزها في البلون دوف ومن بعد نجوزها في لا سومول كيما راكم تشوفوا هكذا. قلت لكم انايا اليوم جو في فير اون دوبل بانور، ندير هاد لا بروميير بانور ومن بعد نزيد نجوز هادوما لي ميم بولات اللي جوزتهم نعاود نحطهم في البلوند بول بلون دوف باردون، ونعاود نجوزهم في لا سومول هكا حبيبه بحبيبه حتى نكمل كاع واش عندي. انا اونتر طون نحط الزيت ديالي يسخن. انا واش درتو في كسرونه باش هكا تجيني غامقه ويجيني ترفد لي الزيت باش الحبه ديالي تغمق ديريكتومون في لا كاسرول وطيب لي بيان بلا ما نحركها ما والو. شوفوا معايا هذه هي لا بروميير بانور، دوك نزيدو نوجدو انصامبل لا دوزيام فوا. دوكا هاي اللي كاكو تشوفوا هاي ليك لا دوزيام لي لا دوزيام بانور كيما يقولوا. راني حطيت لها عاود حطيتها في البلون دوف، عاود جوزتها في لا سومول بور لا دوزيام فوا باش هكا قلت لكم انا واش راني حابه تجيني هذاك لا بانور هذيك تجيني خشينه، وقد ما تجي خشينه تجي كروكونت كروستيون، تجي بزاف بزاف بنينه. دوك نكمل كاع واش عندي ونجوزو نقليوهم ensemble. Restez avec moi. بعد ما سخنت لي الزيت بيان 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 عاود حطيت لي بولات ديالي يتقلاو. قلت لكم اللي عندها اون فريتوز سي انكور ميو، تحطيها ديريكتومون في لا فريتوز. اللي ما عندهاش دير كيما دارت ناس اون بتيت كاسرول تحط فيها الزيت باش يجي غامق وتحطيهم يتقلاو هكا باش ما تحركيهم ما تدوريهم ما والو، يطيبوا هكاك اون سول فوا على جهه وحده. فوالا نخليوهم يتقلاو ويتحمروا لي بالطبع يجيو بزاف بزاف بنان. شوفوا معايا شوفوا كش جاو، شوفي كي تحركيهم كش جاو ما شاء الله. تحمروا لي بيان بيان، خليهم حمروهم كيما تحبوا نتوما تحمروهم سولون فوتر غو. لا دونك لا روسيت تاع ناس اليوم راهي كملتها، هامليك اللي راني خليتهم يطيبوا. نتلاقاو في طبق التقديم. انا حنديرهم افيك ان بو دو فريت. فوالا ريستي افيك موا. واش نقول لكم لا غوسيت تاع اليوم رانا كملناها، جات روعه روعه روعه. البنه ما نحكي لكمش. شوفوا كي نقطعوها اون دو كيفاش جاو هذوك لي بولات. لا بانور جات بيان ايباس، جات بيان كروستيونت، جات بزاف بنينه. لو فروماج لداخل جا روعه غير دايب الله الله. لا فيوندا شيغانا طابت لي بالطبع، جات ديليسيوز. واش نقول لكم انا جلي اكومبانيي افيك ان بو دو فريت. قلت لكم نتوما فو لاكومبانيي كيما حبيتو، تحبوا ديروا لا سالاد، تحبوا ديروا لي فريت، تحبوا ديروا غير اون صوص فرomage جوزوها بها تجي بزاف بزاف بنينه. واش نقول لكم نقول لكم ميرسي دو مافوار سويفي. وإلا عجبتكم ما recette n'oubliez pas de me liker. Si vous n'êtes pas encore abonné à ma chaîne, je vous invite à le faire. نقول لكم à bientôt pour une recette facile à faire de Ness.